السلام عليكم. لسه النهارده التايم الوقت، وده من الدروس اللي اشتغلنا عليها كتير قبل كده. عندي بدء الليسون هنا بيعرفني بس ايه هو التايم او ايه هو الوقت. بيقولك بقيس المسافة او المدة الزمنية ما بين حاجتين. يعني انا دخلت مثلا كلاس فبقول انا بقعد فيه 2 hours، يعني الفرق ما بين بداية السيشن او بداية الكلاس بتاعي لحد نهايته، المدة او الفترة اللي انا هاخدها على ما السيشن يخلص. هنا الرسمة دي بيوضح لك، بيقولك ال school starts at 8 am 8 الصبح وبتخلصها ends at 3 pm. يبقى انت قعدت كام ساعة؟ لو انا هبتدي اهو من 8 الصبح يبقى بقت 9، ادي كده 1 hour 2 hours 3 hours 4 hours 5 6 7 hours. يبقى انا قعدت 7 hours at school. بعد كده يبتدي يشتغل معاك على التحويلات. بيفكرك بس ان الداي 24 hours، الhour 1 hour 60 minutes 1 minute 60 seconds. بيكمل هنا ال converting units او التحويلات بتاعة اليونتس. بيفكرك ان الويك 7 days week 7 days، فمعنى كده لو احول من الويك للدايز هعمل time 7 day 24 hours اهي، الhour 60 minutes minute 60 seconds. دي زي اي تحويلات من الكبير للصغير، بعمل تايمز للرقم، من الصغير للكبير ديفايد للرقم بتاعي. يبقى لو احول من سكند لمينت يبقى ديفايد 60، من minute لhours divided by 60، من hour لday divided by 24، من day لweek divided by 7. هنا برضو بيفكرك، احنا قلنا الداي 24 hours يبقى الهاف داي كم hour؟ 12 hours. half day يعني 2 parts، يعني جزئين قد بعض، يعني 24 hours بتوع اليوم كله هيتقسموا على 2 parts، يبقى 24 divided by 2 اللي هي 12 hours. third day عشان لو حد نسيها بيحسبها بسرعة، third يعني 3 equal parts، يبقى 24 hours بتوع اليوم بتوع الداي هيتقسموا divided by 3، يبقى third day 8 hours. نفس الحكاية في الكورتر، هيبقى 24 divided by 4 يعني 6 hours. طب ال 3 quarters 3 quarters of day، يبقى الكورتر الواحد هكرره 3 times، الكورتر الواحد هكرره 3 times، يبقى 6 times 3 equals 18. نفس الحكاية هنا بالنسبة للhour والمينت. الهاف hour ب 30 minutes، ده كان عليها لسه مكمل السنة اللي فاتت. third hour 20 minutes، quarter hour 15 minutes، 3/4 hour 45 minutes. الارقام دي لازم تكون محفوظة كويس جدا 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 قبل ما اشتغل على الاكسرسايزز بتاعتي. نبتدي هنا الاكسرسايزز على طول. اول exercise choose the suitable unit of time to measure the given event. يعني انهي يونت من اليونتس اللي هقيس بيها التايم عشان احسب الايفنت او الحدث او الحاجة دي. طبعا اليونتس عندي بتاعة التايم في عندي كل الحاجات اللي اتكلمنا عليها من شوية، السكند الاور الداي الويك المانث وهكذا. طيب فوتبول ماتش كرة قدم هياخد منك وقت قد ايه؟ seconds ثواني، يعني مجرد ثواني؟ لا. hours ساعات، في العادي الماتش بيقعد ساعة ونص، ساعتين الا ربع او ساعتين ماكسيمم. days ايام، طبعا لا، يبقى عندي hours. طيب building a house عشان ابني بيت هبنيه في كام ثانية؟ seconds hours ولا days؟ اكيد days. وهكذا. exercise number 2 some units، ده complete عادي. some units of measuring time are units measuring time قلناها من شوية، ممكن اكتب seconds minutes hours days. اوكي، كل اللي مكتوب عندي ده. دي تحويلات بسيطة جدا. one day كام hour؟ 1 day كام hour؟ الحاجات المحفوظة 24 hours and 1 hour equals how many days؟
مين يعرفها؟ الداي 24 hours. الداي 24 hours. انا هعملها times 1 times 24. 1 times 24. لكن 1 hour هترجع لكام day؟ يبقى بدل ما هي times هتبقى divide. يبقى 1 divided by 24. 1 divided by 24. طيب نعمل دي مثلا 1 hour. how many minutes؟ الhour كام minutes؟ هتبقى 60 minutes. لكن المينت كام hour؟ العكس. 1 minute كام hour؟ يبقى 1 divided by 60. دي زيها بالظبط. طيب نعمل دي مثلا 1 day كام hour؟ هتبقى 24 hours. طيب في نفس الوقت كام minutes؟ ال 1 day كام minutes؟ هو عملها لك مشيها لك بقى بالترتيب، خلاك تمشي الخطوات عندك بالترتيب. ال 24 hours عشان يتحولوا لمينتس يبقى ياخد ال 24 times 60 لأن الأور فيها 60 minutes هيديني 1440 minutes. نعمل اللي بعدها كمان 1 hour كام minutes؟ الhour هتبقى 60 minutes. طب كام second؟ يبقى 60 minutes times عشان هي أصغر 60 كمان equals 3600. نعمل كمان آخر واحدة 1 day عايزها كام سكند كلها، فمشيها لك واحدة واحدة. ال 1 day كام minute؟ أنا هجيبها مرة واحدة؟ لا، لازم أحولها الأورز الأول عشان أعرف أجيبها للمينتس اللي هي دي. بصوا كده، هاخد ال 1 day الأول أحوله للأورز يبقى 24 hours، وبعد كده times 60 عشان أعرف هما كام minutes. يبقى ال 1 day 1440 minutes. طب أنا عايزة أحول دول لسكندز، نفس الرقم بس أعمله تاني times من minute لسكند أضرب times كام؟ times 60. يبقى الناتج طبعا الزيروهات بتنزل وابتدي اعمل تايمز لل6 في رقم بالترتيب. يفضل طبعا اعمله vertical او عمودي عشان الارقام تطلع معايا مظبوطه. ادي الناتج بتاعي. طيب السؤال اللي بعده تحويلات بسيطه جدا، ده اسهل كتير. نعمل مثلا I بيقولك 1 hour and 40 minutes بكام minute؟ 1 hour هاخدها لوحدها واجي and بدلها بلس 1 hour بكام minute؟ 60 minutes اهي، وال 40 زي ما هي لانها minutes اصلا، يبقى كلهم على بعض equals كام؟ 100 minutes. يبقى ب 100 minutes. طيب دي زيها برضو بالظبط، هحسب ال 2 hours لوحدهم وال 30 minutes واجمعهم ايه على بعض. طيب هنا نختار مثلا ام مثلا، ونعمل كمان n. بيقولك 135 minutes كام hour؟ 135 minutes كام hour؟ طبعا الطريقة في ناس بتعرف تعملها بدماغها بسرعة، في ناس تقدر تعملها بدماغها بسرعة. طب الطريقة الأصلية بقى بتاعتها
هناخد دي كده بسرعة. طيب هنعمل ايه؟ هناخد long division بسيطة خالص. 135 divided by 60. 135 minutes divided by 60. هبتدي اعمل الجدول بتاع 60 او ممكن اجيبها برضو بسهولة. هتبقى كام؟ 2 times 60 120. هعمل الماينس 5 minus 0 5 3 minus 2 1. ال 15 can be divided by 60 no. يبقى ده بالنسبة لي ايه؟ remainder. ده بالنسبة لي remainder. يبقى يتعمل ازاي؟ 2 ادي الناتج بتاعي وادي الفراكشن بتاعي وادي النمبر اللي كنت بعمل division عليه اهو. يبقى هنا الريميندر بتاعي مكانه اهو. يبقى 2 15 over 60. 2 and 15 over 60. اقدر اعمل simplify للفراكشن ده. اقدر اعمل simplify للفراكشن ده. يبقى 2 زي ما هي. ولو جيت اعمل simplify ممكن اعمل divide 15 على طول. هتمشي معايا. في واحد ما يقدرش مش عارف. بجرب divide 3 الاول وبعد كده divide 5 مفيش مشكلة. دي كده divide by 15 دي 1 ودي divided by 15 هتديني 4. يبقى 2 and 1 over 4. يبقى الإجابة بتاعتي 2 and 1 quarter. ولو انت فاكر اصلا ان ال 15 minutes quarter سهلت عليك كل ده. لو انت فاكر ان ال 15 minutes على طول دي quarter hour يبقى دي كده سهلت الدنيا على طول. طيب نجرب. يبقى هنا دي 2 and quarter. طيب next 240 minutes كم hours؟ 240 minutes كم hours؟ على طول divided by 60. على طول divided by 60. طيب انا لو عملت كده divided by 60 ادام ده بادئ بزيرو ده بادئ بزيرو يتشالوا مع بعض. يتبقى على طول 24 divided by 6. 24 divided by 6 يبقى equals 4 hours. بعد كده exercise number 4 دي برضو تحويلات بس من minute لسكند. هي مفيش اي اختلاف. برضو تعامل مع ال 60 بنفس الطريقة. من الكبير للصغير هيبقى times 60. من الصغير للكبير هتبقى divided by 60. بعد كده برضو convert او التحويلات بتاعتي من day ل hour. من day ل hour يبقى التعامل مع 24. من day ل hour يبقى times 24. من hour ل day هتبقى divided by 24. divided by 24. نعمل مثلا دي ونعمل دي. Two days and 2 days and 40 quarter days. 2 and quarter days. بمسكها واحدة واحدة. ال 2 days لوحدهم كام؟ ال 2 days هتبقى 24 و 24 يبقى 48. يبقى أنا عندي كده 48 hours plus الكوارتر days كام hour؟ الكوارتر day كام hour؟ quarter انا مش فاكر. يبقى 24 divided by 4 ب 6 يبقى 6. واعمل دول بلس عادي خالص. 8 plus 6 هتبقى 14. 4 carry up 1. 1 plus 4 تبقى 5. تبقى 54 hours. هتبقى 54 hours. طيب هنا 36 hours كام days؟ بما انها من الصغير للكبير يبقى divided كام؟ 24. يبقى 36 divided by 24. طيب هعمل ايه؟ هعمل simplifying. هعمل ايه؟ هعمل simplifying.
36 و 24. ممكن ناخدها هنا كده. ممكن اعملها divided by كام؟ divided by 6 و divided by 6. هنا يبقى 6 over 24 divided by 6 equals 4. كده تمام؟ لا لسه. divided by 2 كمان، يبقى دي كانت هنا divided by 6 وهنا divided by 6. هنا لسه ممكن اعمل simplify تاني divided by 2 وتحت divided by 2 تبقى 3 و 4 divided by 2 over 2. والله لو كتبت كده الدنيا تمام ولا مشكلة خالص، لو استكفيت بكده تمام. حولتهم لميكسد يبقى 100 100. 3 over 2 1 والريميندر 1 over 2 يبقى 1 and half. يبقى الإجابة هنا 1 and half. طبعا زي ما انتم شايفين هنا الماث مترتب كله على بعضه، الماث مترتب كله على بعضه. التعامل مع الفراكشن مع الديسيمال مع الديفيجن مع التايمز كله مترتب على بعضه. طيب نعمل مثلا كيو كمان. 2 days and 16 hours كام اور؟ هحسب ال 2 days على بعض بكام؟ هتبقى 48 hours plus ال 16 جاهزة اهي، وابتدي اعمل بلس للرقمين بتوعي. 8 plus 6 هتبقى 4. 14 4 carry up 1 1 plus 4 تبقى 5 plus 1 تبقى 6. نجيب بعد كده complete exercise number 6. 60 minutes and 167 hours يعملوا كام days؟ يعملوا كام days؟ طيب لازم احسبهم على بعض الاول. يعني ايه؟ دي hours ودي minutes لازم يكونوا حاجة واحدة الاول عشان اعرف اشتغل بيهم. ال 60 minutes كام hour؟ 1 hour. 60 minutes كام hour؟ 1 hour. 167 يبقى الاتنين مع بعض 168 hours. يبقى انا عرفت الناحية دي كلها، يبقى 168 hours. دول بقى يعملوا كام days؟ hours ل days يبقى divided by 24. يبقى هاجي في النوت بتاعتي وابتدي اعمل 168 اهي divided by 24 وابتدي اعمل جدول او تايم ستيبل بتاعي هنا لحد ما اوصل للناتج بتاعي. هبتدي اشتغل فيها واحده واحده لحد ما اوصل للناتج بتاعي. هلاقي ان انا الناتج بتاعي هيبقى 7. 4 times 7 28 8 اهي. 2 times 7 14 و 2 يبقى 16. يبقى 7 days. يبقى الفكرة كلها بتاعت الجزء ده ان انا اخد ال 60 minutes بكام؟ 1 hour. 60 minutes ب 1 hour مع ال 167 يبقى 168. يبقى انا ظبطت الجزء ده. اخد بقى ال 168 divided by 24 divided by 24 اللي تحت زيها مفيش فيها مشكلة. نشوف بقى letter C. 5 days and 6 hours. 5 days and 6 hours هيبقوا كام minutes؟ 5 days and 6 hours هيبقوا كام minutes؟ ناخدها لوحدها كده اهي. يبقى لازم امشيها واحدة واحدة براحتي خالص، لازم امشيها خطوة خطوة عشان اعرف اوصل هنا. ال 5 days الاول عشان يروحوا للمينتس لازم يتقلبوا hours. يبقى نبتدي ال 5 days عشان يبقوا hours لازم اعملهم times 24. لازم يتعملوا times 24 ده الاول. تمام كده اهو. الناتج اللي هيطلع يبقى بالاورز. الناتج اللي هيطلع من دول بالاورز. هزود عليهم ال 6 hours اللي اصلا موجودين. هنزود عليهم ال 6 hours اللي اصلا موجودين.
يبقى equals ال 5 times 24 هتطلع 120 plus ال 6 يبقى equals 126. ايه بقى 126 hours. يبقى انا دلوقتي عملت ايه؟ عرفت المجموعه دي كده على بعضها كام hours. يبقى انا عرفت المجموعه دي كده على بعضها كام hours. يبقى انا عايزه اخد بقى 126 اعملهم او احولهم لمينتس. يبقى هرجع تاني هاخد 126 واعملهم تايمز 60 واعملهم تايمز 60 لوحدهم كده. تمام. طيب الزيرو طبعا بينزل عشان مش هفضل اضرب بالزيرو اهو، وابتدي اضرب ايه رقم. الناس اللي لسه برضه عندها مشكله في التايمز ممكن تاخدها كده 1 2 6 وادي 6 اهي، وتبتدي تعمل التايمز براحتها خالص. 6 times 6 36 يبقى 6 carry up 3. 2 times 6 12 و 3 تبقى 15. 5 و carry up 1. 1 times 6 6 1 تبقى 7. انقل الرقم بتاعي 6 5 7. يبقى الناتج بتاعي 7560 minutes. يبقى الناتج بتاعي اهو، نكتبه بقى في المسألة الأصلية 7560 minutes. طيب نحل دي كمان. بيقولك 3 days and 180 minutes. 3 days and 180 minutes كم hours؟ يبقى لازم كل واحدة فيهم تتظبط لوحدها. كل واحدة فيهم تتظبط لوحدها. ازاي؟ ال 3 days لوحدها 3 days days ل hours، يبقى من الكبير للصغير يبقى times 3 times 24. 3 times 24 دي أول واحدة كده. 3 times 24 بكام؟ 3 times 4 12 to carry up 1. 2 times 3 6 1 7 يبقى دول 72 hours. ادي اول واحدة. طيب نمسك بقى ال 180. 180 minutes عايزة اخليها hours. 180 minutes عايزة اخليها hours. من minutes ل hours يبقى divide. تمام. divide كام من minute ل hour؟ يبقى 60. ممتاز. equals بما ان divided دي بدايتها 0 ودي بدايتها 0 يبقى 0 يطير و0 يطير من هنا. باقي 18 divided by 6 تبقى 3 hours. يبقى انا عرفت دي لوحدها كام ودي لوحدها كام. يبقى 3 days يعني 72 hours and يعني plus 180 minutes يعني 3 hours تبقى 75 hours. 75 hours. هاخد دول ودول اعملهم plus يبقى 75 hours. طيب نكمل. برضو put the suitable relation. برضو نفس الحكاية. عشان اعمل greater او smaller او equals لازم اللي الناحيتين يبقوا بنفس اليونت. لازم الناحيتين يبقوا بنفس اليونت. اشوف بقى الاسهل لي اخلي الكبير صغير ولا الصغير هو اللي كبير. نعمل مثلا واحدة زي دي. بيقولك هنا half hour وهنا 1800 seconds. يبقى لازم الاور دي احولها لسكندز. الهاف اور كام مينت؟ الهاف اور كام مينت؟ المفروض محفوظة ب 30 minutes. طيب من minutes احول لسكندز يبقى times
60 equals كام؟ 0 0 ينزلوا 3 times 6 18 نفس الناتج يبقى equals. طيب ممكن نعمل دول سهلين مفيش فيهم حاجة. ماشي نشوف اللي ورا هنا. ماشي ممكن نعمل دي 1/10 hours 1/10 hours و 360 seconds. يبقى لازم عندي دي احولها لسكندز، دي تتحول لسكندز. يبقى هعمل ايه؟ 1/10 1/10 times دي الاورز اهي، دي جزء الاور، عايزه احوله لايه؟ لمينتس. الاول لازم احوله لمينتس، يبقى times 60 يبقى times 60. طب دي انا اعملها ازاي؟ ده بالنسبه لي fraction، ده بالنسبه لي fraction. طب احنا ممكن ناخدها لوحدها كده. اهي 1/10 times 60. ال 60 whole number هو fraction برضو، ال whole number بالنسبة لي هو fraction برضو، يبقى كأنه over 1، يبقى كأنه over 1، يبقى equals اللي فوق بعملهم times مع بعض واللي تحت times مع بعض. 1 times 60 60 over 10 times 1 ب 10. 60 divided by 10 ب 6 على طول. يبقى كده 6 ايه؟ الكوارتر اور ب 6 minutes 6 minutes دول كده 6 minutes. طب انا لسه عايزه احولهم لسكندز، لسه عايزه احولهم لسكندز، يبقى اخد ال6 اعملها تاني times 60 equals الزيرو ينزل 6 times 6 36 يبقى 360 seconds. يبقى نفس الايه؟ نفس الرقم. ده برضه سؤال زي اللي فات. circle the greatest time and underline the smallest one. عايزة اعمل دايرة حوالين اكبر واحد وخط تحت اصغر واحد. برضه نفس الحكاية، لازم كلهم يبقوا نفس اليونت، لازم كلهم يبقوا نفس اليونت. ما ينفعش اقارن ما بين حاجة وحاجة، او اور ومينت مثلا، او المينت والسكند ممكن الارقام تتلخبط مني، فلازم اعمل التحويل. ممكن نجرب بس واحدة منهم. ممكن نجرب دي المينتس اهي، عندي hours وعندي days. طيب هنا hours اخليها minutes، يبقى اخد الرقم ده اعمله ايه؟ times 60. تمام، يبقى الناتج 0 0 ينزلوا هم. 1 times 6 ب 6، 2 times 6 12. ده كده جاهز عندي. باقي 10 days. ال 10 days عايزاهم minutes، يبقى لازم الاول يتحولوا ل hours. اول حاجة يتحولوا ل hours، يبقى times 24 بكام؟ 240. دي كده بالhours، وبعد كده احولهم ل minutes، يبقى times 60 equals برضو الزيرو والزيرو ينزلوا 4 times 6 24. 4 carry up 2. 2 times 6 12 و 2 يبقى 14. كده بقى عندي الثلاث ارقام جاهزين. ابتدي اقارن بقى الجريتست فيهم مين. اولا كلهم لازم اتاكد ان هما نفس الديجيتس. هنا 1 2 3 4 5 digits 1 2 3 4 5 digits 1 2 3 4 5 digits كده تمام. الكبير بقى
1 1 1 تمام. 4 2 4 يبقى فوق ابص على الاولاني والاخير، بعد كده 0 4 يبقى ده الكبير. يبقى هنا اعمل له ايه؟ يبقى ده اللي اعمل له سيركل، طبعا سيركل حوالين ال 10 days اهي. طيب بعد كده بيقول لي ايه؟ underline the smallest. 1 4 1 2 يبقى دي the smallest اهي. بس كده تمام. exercise number 9 arrange. هياها نفس اللي عملته فوق هعمله هنا، بس عشان ارتب ascending من الصغير للكبير. برضو لازم كل الحاجات اللي حاططها لي عشان اقارن ما بينهم يبقى كلهم بنفس اليونت. اللي بعدها برضو descending نفس الطريقة. exercise 11 choose the suitable answer between brackets. بيقولك حاجة هنا بتعملها وشوف هتاخد وقت تقريبا قد ايه. بيقولك هنا drinking a cup of water. هتشرب كوباية مية، هتقعد تشربها 30 seconds يعني half minute نص دقيقة مثلا، 5 minutes 5 دقايق، half hour نص ساعة، أكيد 30 seconds مش هتاخد حاجة. eating lunch مثلا هتتغدى في وقت قد ايه؟ 20 seconds 20 ثانية، 30 minutes حوالي نص ساعة، 5 hours 5 ساعات، طبعا لا هتبقى 30 minutes تقريبا. كلها exercises عشان تقدر بس ايه، تبقى مستوعب الوقت قد ايه. طيب an employee works daily for. الموظف بيشتغل كل يوم مدة قد ايه؟ 48 minutes 48 دقيقة، ما جابش ساعة، ولا half a day نص يوم يعني حوالي 12 hours، ولا 360 seconds 360 ثانية يعني كام دقيقة بس. أكيد أنسب حاجة هنا تبقى half a day. exercise 12 underline the correct answer. How many hours and minutes are in 125 minutes؟ بيقولك ال 125 minutes دول كام hour وكام minute. طبعا لازم اعمل لهم divide كام؟ divide 60 divide 60. طيب في ناس تانية ممكن تقولك طب ما انا حافظ ان ال 1 hour على طول كده ب 60 minutes، وال 2 hours على طول 120 minutes. من الحاجات برضو المفروض تبقى محفوظة بسهولة. وال 3 hours equals 180 minutes. دي من الحاجات اللي لما اكون حافظها تسهل عليا الدنيا جدا. اهي بقولك 125 ما بين مين ومين اهي، يبقى على طول 2 hours ب 120 والباقي 5، يبقى 2 hours and 5 minutes اهي. تسهل عليا الدنيا جدا، لو انا حفظت دول هتسهل عليا اسئله كتير. طيب شوفوا دي كده how many hours and minutes are in 190 minutes. 190 اهي اعلى من دي، يبقى على طول 3 hours and، يبقى 3 hours and كام بقى؟ باقي لي كام؟ 10. برافو عليكم، 3 hours and 10 minutes. يعني 3 hours ب 180 يبقى لي 10 عشان اوصل ل 190. دي سهلة. طيب there are 52 weeks in one year. في 52 weeks في السنة الواحدة. How many weeks are there in 2.5 years? In 2.5 years. نركز في السؤال ده.
ال 1 year فيها 52 weeks، يبقى 2 years and half years فيها كام؟ يبقى لازم احسب ال 2 years لوحدهم وبعد كده ال half year لوحدهم. 2 years على طول 52 times 2 دي الأولانية بكام؟ 104. يبقى كده عندي 104 weeks في 2 years. طب الهاف year بقى تتحسب ازاي دي؟ تمام، هاخد ال 52 اعمل لها divided by 2، هقسمها على 2. ال 52 divided by 2 هتبقى كام؟ 26. هتبقى 26 weeks. طب انا عرفت كده 2 years بكام والهاف year بكام. اعمل لهم بلس، هعمل لهم بلس 6 بلس 4 ب 10. 0 carry up 1 1 plus 0 1 و 2 3 وادي ال 1. يبقى الاجابه بتاعتي دي من الاسئله يعني التقيله شويه. نيجي بقى الاكسرسايز 13. answer each of the following questions. بيقول لك كريمه walked 1 kilometer in 9 minutes. بتمشي 1 كيلو في مده او في زمن 9 minutes. how long would it take her to walk 7 kilometers at the same speed؟ يعني لو ماشيه بنفس السرعه بتاعتها ما غيرتش هتفضل كل 1 كيلو هيخلص في 9 minutes. يبقى هتخلص 7 كيلومترز في وقت قد ايه؟ يبقى ال 7 هتتكرر او سوري بقى ال 9 minutes دول بتاع ال 1 كيلو هيتكرروا 7 times. يبقى هنا اهي يبقى she takes هتاخد 7 minutes هيتكرروا سوري 9 minutes هيتكرروا 7 times اللي هو لل 7 كيلومتر. 7 times 9 ب 63 minutes. B بيقولك it takes 17 minutes to clean a car. هتاخد مني 17 minutes عشان انضف عربية. how long would it take to clean 23 cars؟ عايزة انضف بقى 23 cars. يبقى 17 minutes هيتكرروا بعدد العربيات اللي هنضفها. يبقى الوقت اللي هستهلكه it takes 17 times 23. 17 times 23 هيديني 391 minutes. هيديني 391 minutes. طيب اللي بعده يقولك هنا the school holiday starts after 3 weeks. الأجازة بتاعت المدرسة هتبتدي بعد 3 weeks 3 أسابيع. school is opened 6 days. والمدرسة هتفتح 6 أيام a week في الأسبوع. المدرسة بتفتح 6 days بس في الأسبوع. how many school days are left until the holiday؟ يعني هنروح المدرسة كام يوم لحد الأجازة ما تيجي؟ الهوليداي الأجازة هتبتدي بعد 3 weeks. يبقى في 3 weeks دول أنا هروح المدرسة كام يوم؟ كل يوم أو سوري كل week هروح 6 days. يبقى 6 هتتكرر 3 times. يبقى الdays 6 times 3 18 days. آخر حاجة معانا the football match started at 2:30 p.m. يعني الماتش ابتدى الساعة 2:30 2:30 أو half past 2. each half كل شوط بقى was 45 minutes. كل شوط الشوط الأولاني هياخد 45 minutes والتاني زيه. what time did the first half end؟ الشوط الأولاني هيخلص الساعة كام؟ هيخلص الساعة كام؟ طب الناس اللي ما بتعرفش في الساعة قوي أو ما بتعرفش بعد 45 minutes الساعة هتبقى كام؟ ممكن أقسم ال 45 minutes دي لجزئين 30 minutes و 15 minutes. ال 45 minutes دي هقسمهم ل 30 minutes و 15 minutes. طيب لما أقول الساعة دلوقتي 2:30 2:30 كمان 30 minutes يعني كمان نص ساعة تبقى الساعة 2 and half كمان half تبقى 3 صح كده.
يبقى the first half هينتهي at. ادي كده الساعات ظبطتها. يبقى الساعة 2:30 دلوقتي، بعد نص ساعة، بعد 3 minutes هتبقى الساعة 3. طيب وكمان كم minute؟ 15 minutes. يبقى هتبقى الساعة 3:15 PM. يا رب تكون واضحة كده. تاني، لو الساعة دلوقتي 2:30، بعد نص ساعة هتبقى الساعة 3، وكمان بعد 15 minutes هتبقى الساعة 3:15. يبقى 3:15 PM. يبقى الشوط الأولاني first half هينتهي at 3:15. وبكده نبقى خلصنا الليسون بتاعنا، وبالتوفيق يا رب إن شاء الله. See you next time.